تخلق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم क्या महसूस कर रही हैं बाजी? रिलैक्स हैं अभी अल्हम्दुलिल्लाह? बोझ तो नहीं है किसी भी किस्म का?